السلام عليكم أعزائي ومرحبا بكم مجددا في قناتي. اليوم جبت لكم معايا حل لثلاثة من الالتهابات التي تؤرق حياتنا اليومية وخصوصا الأطفال. كاين التهاب الجيوب الأنفية، السعال، والتهاب اللوزتين. المكون السحري وهو مكون واحد كيقضي عليهم ثلاثة، وهو خل التفاح. ضروري يكون خل التفاح، ماشي شي خل اخر باش يكون اكثر فعاليه. والوصفات هي كالتالي. بالنسبه لالتهاب اللوزتين، تنقوم بوضع خل التفاح في قطاره، وكنقطروا في الودنين قبل ما نعسوا للدراري لينا ولا للدراري اللي مريض. في الودن قطره في كل الاذن قبل ما تنعس في الليل. الوصفه الثانيه للسعال، وهي كناخذ ملعقه بحسب الا كان الطفل ولا الانسان كبير، دونك ملعقه صغيره ولا كبيره، كتخاد مرة الوجبه 3 مرات في اليوم حتى الشفاء. دونك تاخذ 3 ايام 4 ايام على حسب الحاله. وبالنسبه لالتهاب الجيوب الانفيه، الوصفه هي كالتالي. كتاخذ مثلا عبار ديال الماء مع عبار ديال الخل، نص نص يعني، وكتقوم بالتغليه ديالو فوق العافيه، وتتشمو تستنشق، تدير على راسك منشفه وتستنشق الهواء اللي كيخرج منه. دونك تدير هذه مره في النهار وتستمر على حتى الشفاء ان شاء الله. سينو كاينه وصفه اخرى، هي تجيب ديك البخاخ، كدير نفس العبار يعني نص ماء نص خل، وتترشو في الانف، وتدير هذه غير تديرها 3 مرات في اليوم 3 فوا باغ جور حتى ان شاء الله حتى الشفاء. يعني يومين 3 ايام 4 ايام ولا 5 ايام على حسب الحاله. نتمنى تكون الوصفات جربتوهم، وما تنساوش ديروا لايك وتديروا لي كومونتير لتحت. السلام عليكم.